السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد انا نحط لكم. اليوم عندنا housse-coursier خوتنا خلاص، وعاود دخل في ال normal خوتنا بالمقلوب حسين. دخلوا les couleurs كامل خوتنا. هذا شحال درنا له حسين؟ 290 الف للستة، 290 للستة خوتنا. هذا في الكبير ال housse، هذا في الكبير. طلعوا لنا ال live الله يحفظكم، بارك الله فيكم خوتنا. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي الجواجات، داخل marché نور، داخل سوق النور. هذا بالجلال الله يبارك ما شاء الله. ها هو في المريقل خوتنا، في المريقل. شحال درنا له حسين؟ 290 للستة. الالوان كامل متوفرين، الالوان خوتنا كامل متوفرين. ايه عندنا ال gris خاوتنا، ال gris راهو كاين خير كبير تاع les couleurs خوتنا، gris foncé، gris clair. كاينه هذه الباج، كاينه هذه الباج، يحبوها الباج حسين. الباج تاعها bordeaux، ال marron، marron، هذه blanc cassé، blanc sale، blanc sale كاين خوتنا. blanc sale هذه تاع صالون حسين، ماشي تاع شغل. ها وكاين ال beige foncé، وكاين الباج. زيد حسين واش كاين جديد؟ دخلنا تاع 5 ثاني، 5 places، 5 places و خوتنا les housses fauteuil 5 places خوتنا في الجاكار، في الجاكار خوتنا. les couleurs كامل دخلوا، les couleurs تاعها كامل دخلوا خوتنا. ها الله يبارك ما شاء الله خوتنا. اليوم الجمعة، جمعة مباركة، رانا فاتحين مرسلة الجمعة بالضبط بإذن الرحمن. ها عندك ال gris 5 places في الجاكار. شحال درنا له حسين؟ 620، 620 الف خوتنا، 620 mille. حاجة la haute qualité خوتنا، هذه la haute qualité gris cerise. هذيك تسمى كاع كل بالك فاش تجي حسين، كل بالا لون خوتنا هذه. المهم الكابوتشينو كاينه حسين، كابوتشينو كاينه خوتنا، والباج كاينه، كابوتشينو كاينه. ودخل دوكا ال L في ال sept، ال L في ال sept places في الكبير خوتنا، ال L في الكبير. ايه حبيت نبدل tapis couloir، اروح يبدل لي tapis couloir. ها قلنا ال L خاوتنا في ال sept. شحال درنا لحسين؟ 650، 650 ال L في الجاكار خاوتنا، la haute qualité. هذا الجاكار حاجة la haute qualité، حاجة الله يبارك ما شاء الله. حوسوا عليه بزاف هذايا ال L في الكبير، حوسوا عليه بزاف وكاين. اللي عنده هذيك شغل مثلثة هنا تجي حسينه، تجي normal، تجي خاوتنا هذيك. هاي accoudoir منا، accoudoir منا، اللي عنده المثلث هذاك تجي عادي. les couleurs كاين. قلنا شحال درنا له حسين؟ 650 الف خاوتنا، 650 mille. ال marron تاعو، ال marron les couleurs هذه ال beige blanc cassé، هذا هايل، هذا هايل هايل. وهذه ثاني، هذا الله يبارك ثانيك. ها هو الله يبارك. قلنا 650. سلعتكم شابه الله يبارك، يبارك في ايامك ان شاء الله. بارك الله فيكم خوتنا. رانا متواجدين في البليده ولادي يعيش حي الجواجله، داخل marché نور، داخل سوق النور. اللي ما يعرفش خوتنا البلاصة يدير marché نور في ال Maps يخرجوا باذن الرحمن. هذا بزاف عيطوا لي عليه ال tapis حسين. مرحبا بكم خوتنا. كاين الكمية تاع ال tapis ال solde هذاك تاع 260 2 متر خوتنا sur 3 متر 260 mille. حاجة qualité خوتنا، حاجة qualité. اروحوا للمحل خوتنا وشوفوا البضاعة، بضاعة loose باقل الاسعار. الشوره قلنا 50، les couleurs كامل حطيناهم، les couleurs كامل حطيناهم خوتنا. مرحبا بكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.